I am live. Oui. Alors, bonsoir, bonsoir, bonsoir. البنات، est-ce que خرج لكم ال live ولا؟ Normalement معاكم انا في ال live. باش يجيكم ال lien من فوق في ال publication تاع ال live، donc كليكيو عليه باش اساميكم يخرجوا لي في ال commentaire. خليني انا نعمل تلا نشوف est-ce que ça marche sur le groupe ou pas. Désolée على ال retard، j'ai eu un petit incident في الدار، بنتي تحت على الطاولة. شفتوا في ال publication I'm going live using StreamYard، هذيك فما lien بال bleu، كليكيو عليه باش اللي عندها commentaire اخرج اسمها يخرج لي في ال commentaire. Un live انا قلت لكم باش نعمل شوية formation تاع démarrage، getting started، وباش نحكيو شوية زاده باش نفسر لكم ماني حاجات. عبد جديد في اوريفلام généralement يسأل عليهم، ما يعرفهمش، مش فاهمهم بالكدا، donc c'est l'occasion ou jamais اللي عندها des questions ولا عندها des recrues جدد. انا personnellement عندي ناس جدد في ال groupe et donc voilà. خليني نتفقد juste est-ce que live خرج في ال groupe ولا. Voilà، انا قاعدة نشوف في روحي. انتوما البنات اللي عندها une question، je vais vous inviter, je vais vous marquer في ال commentaire. حضروا les questions تاعكم، les questions تاعكم ولا اللي يسالوهم لكم العباد اللي دخلوهم جدد، كان هما ماهمش يتبعوا في ال live، ميسالش، نتاعكم نتوما ولا نتاع بناتكم الجدد، les questions les plus fréquentes اللي قاعدين يعرضوكم. انا باش نفسر بصفة عامه، فما des points ديما معناها ماذا بينا نعاودو نفسروهم. للي ما يعرفنيش، خاطر في ال groupe فماش كان يدخلهم انا، فما اللي يدخلهم زاد البنات الاخرين، donc فما اللي يدخلوهم بناتي وبنات بناتي وبنات بنات بناتي، donc نعاود نقدم لكم روحي. Normalement احنا اوريفلام Flowers Team، ال groupe نتاع الفا جريد ايبوزوني، donc le directeur الفا وايكلوني، معنا ايمان عدالي زاده و groupe ها، ma très belle senior manager. وقلت لكم بديت عليكم شويه، لا غالب موجودة تحت على الطاولة كي مسكينه، ركزت لها برشا Tender Care، by the way، حطيت لها برشا Tender Care وال résultat باهي حتى لتوا. قعدت نستنى باش نشوف est-ce que باش تقعد لها هكا. Bonsoir زهيره، شحوالك؟ لبس عليك؟ محليهم، محليه الشيك اللي تهبط فيه يا زهيره، محليهم الحوايج اللي تجيب فيهم، محليهم الشليك والسبب، vraiment شي يدوخك، les robes يفتقوا يفتقوا. Donc باهي، وينكم؟ هاي تلموا عدا شوية، اتلموا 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 ب StreamYard باش حليت ال live ب StreamYard والكاميرا على غالب نتاع ال PC على خاطر ماهيش تاع التليفون، donc قاعدين نتراو في. Bonsoir ذكرى، شحوالك؟ التصويره حاله، الكاميرا نتاع ال ordinateur في حاله ماهيش qualité باهيه، قديم ال PC، اما ميسالش، الفايدة مش في التصويره، الفايدة في اللي باش يتقال. Donc allez-y allez-y، تلموا شوية باش نبداو. Bonsoir ايمان، ايمان عدالي، امونه، كان عندك بنات جدد ماركيهم في ال live، كان تحب تدخل معايا زيدا ب StreamYard نبعث لك ال lien، بالكش تحب تجي معانا. خلينا نبعث ال lien لايمان. اللي تحب اسمها يخرج لي في ال commentaire، تمشي لل lien اللي من فوق في ال publication تاع ال live، ال lien الازرق هذاك، وتاكسبتي. Voilà، خليني نبعث ال lien لأمونة. ويني إيمان؟ ويني؟ أيا تلموا شوية، surtout les nouvelles، وينكم؟ باش نحكيو على ملي تحط ملي. مساء النور، مساء النور، مساء النور، أهلا بيك ميسون، أهلا ذكرى، أهلا إيمان، أهلا حنونة. C'est un live qui est très important. انا باش نبدا باش ما نخسروش الوقت ونسهروا العباد معنا، واللي من بعد تلقاوه enregistré في ال groupe، واللي عندها question تخليها في ال privé. وشنو باش نقول لكم اخر؟ باهي، donc في ال live هذايا على شنو باش نحكيو؟ انا سجلت في Oriflame. ال pull هذايا c'est un pull offert par Oriflame، خديته ريتوه في ال challenge نتاع Smart Novager. قعدت نخمم باش نلبس، قلت ما فماش خير يظهر لي من pull Oriflame باش نعملوا live نحكيو على Oriflame. Donc voilà، شنو باش نقول يا جاه الرسول؟ Donc قلت لكم في ال live، انا قلت لكم في ال groupe الصباح getting started. Getting started, I get started، معناها نبدا حاجة جديده، une nouvelle affaire, un nouveau plan، نعمل un nouveau démarrage. نحن لهنا نحكيو على le nouveau démarrage مع Oriflame Tunisie، un démarrage quel que soit ال but اللي انت على خاطرو tu as démarré avec Oriflame Tunisie. Tu peux démarrer avec Oriflame Tunisie pour trois raisons. معناها عبد ما كانش في Oriflame ودخل لها، يكون عنده ثلاثة اسباب باش يدخل على خاطرهم l'Oriflame. ينجم يكون العبد هذايا un simple consommateur، حريف عادي، عجبو un produit، سمع على un produit، شاف publicité نتاع produit على فيسبوك، شاف catalogue Oriflame quelque part, il veut s'inscrire، ولا انت تخدم في Oriflame وعرضت عليه فكرة كونه يعمل الكود هذاك. Ce consommateur انت عرضت عليه باش يولي un client fidèle في Oriflame. ينجم العبد زاده يعمل كود في Oriflame على خاطر هو un vendeur مغروم بالبيوع والشراء، يحب يدور كتالوجات ويلم des commandes. ينجم العبد زاده يكون il démarre في Oriflame على خاطر un affairiste، يحب les affaires، الفرص المزيانه، يحب il veut démarrer un projet, il veut créer sa propre entreprise، يحب يعمل الشركة الخاصة به، مشروعه الخاص من داره بأقل ما يمكن من المصاريف. على خاطر ثلاثة أسباب هذوما نعملوا un code في Oriflame، و dans les trois cas فما ربح. معناها quel que soit le cas ولا السبب، la raison pour laquelle انت التحقت ب Oriflame، انت ديما رابحه. مش مربوط الربح بكونك تخدم على الشهرية في Oriflame، لا، انت تنجم تكون عملت كود باش تشري روحك، وحتى وقت اللي تشري روحك اكاهو انت باش تربح. شنو هو باش تربح؟ توا نحكيو فيه من بعد. اما هيت نشوفوا les premières étapes من اللي تعمل الكود. انت ما تعرفش Oriflame، اقترحت عليك واحدة تخدم في Oriflame باش تدخل معاها. Évidemment اول حاجة باش تبدا بها باش تعمروا ال formulaire d'inscription، باش تعملوا انت وحدك ولا باش تعمره لك هي، dans tous les cas ال formulaire d'inscription. Donc انا باش je vais partager في l'écran تاع l'ordinateur نتاعي، ومانيش باش يكون وجهي وحده في ال live اليوم، باش نكون انا و l'ordinateur نتاعي. خليني، هي normalement كانت هكا، هذه solo layout. لحظة برك بربي، هذاك ال solo layout. يلزمني نعمل share screen. Voilà، فما étape ici pour partager l'écran et voilà, je vais partager l'écran تاع l'ordinateur نتاعي. اللي عندها، donc هكايا normalement نتوما قاعدين تراو فيا انا. خليني نشوف على ال groupe كيفاش تخرج. Bonsoir Lamia. Pas encore. Normalement, c'est bon. قاعدين نشوفوا في l'écran تاع l'ordinateur ولا؟ Donc برشا فيكم يستعملوا، je dois juste m'assurer اللي l'écran تاع l'ordinateur il apparaît. ليه؟ خليني j'actualise. اما البنات جاوبوني. اي voilà, très bien, ça apparaît. باهي, donc très bien. Donc ça, c'est le site نتاع Oriflame Tunisie. Donc on prend n'importe quel code, le mien par exemple. Et باش نبداو قلنا الحكاية نتاع Oriflame من الاول بالكل، معناها من اللي اقترحت عليك الفكرة نتاع Oriflame، اللي اقترحت عليك الفكرة tu étais partante ووافقت على انك تلتحق ب Oriflame، شنو الحاجات الاولين اللي باش يصيروا. Donc on va prendre, donc انا نخدم في Oriflame واقترحت الفكرة على حد، donc اول حاجة باش نعملها je vais inscrire cette personne. وهذايا كيما قاعدين تراو ال site نتاع Oriflame، فما شوية lenteur في ال connexion، c'est pas grave، شوية صبر. Donc انا باش نمشي نقيد الطفلة، باش نمشي sur recruter. هذايا بال ordinateur، برشا فيكم يخدموا بالتليفون، donc في التليفون généralement بال application. Donc تمشيو inscrire un nouveau consultant, recruter, inscrire un nouveau consultant. هاو شنو يعمل العبد اللي باش يدخلك ل Oriflame. Donc اول حاجات اللي باش يعملهم، il va remplir le formulaire d'inscription. Donc علاش العباد يطلبوا فيكم في les informations personnelles telles الاسم واللقب و numéro التليفون والادريسه وال code postal و numéro بطاقة تعريف وفوتو بطاقة تعريف، على خاطر هذا ال formulaire d'inscription، هذايا ال formulaire اللي يتعمر، هذه ال fiche اللي تتعمر باش انت تعمل كود في Oriflame. ونشوفوا فيها adresse mail. Bon, احنا généralement نعملوا une adresse mail على ال site نتاع ال Yopmail باش c'est plus facile، ما تقعدش تستنى في ال consultant حتى يلوج على l'adresse mail. Généralement العباد تبدا ناسيه ال mot de passe نتاعها. Données personnelles, madame, monsieur, mademoiselle, nom, prénom, الاسم واللقب، numéro بطاقة تعريف، date de naissance, numéro التليفون، l'adresse، الولاية، ال code postal. احنا كي نحطوا ال code postal تخرج لنا ال délégation المعتمديه. انت باش كان باش تدخلوا تحتك، donc je suis sponsor، كان انت باش تدخلوا تحت حد من ال groupe تحط الكود نتاع العبد اللي باش تدخلوا تحته. و documents fournis، وقت اللي عبد يعطيك numéro بطاقة، يعطيك بطاقة التعريف، تحط donc documents fournis و tu coches documents fournis و tu coches mon consultant confirme les termes, le terme ولا les termes. Je sélectionne les photos CIN، معناها ال face الاولى وال face الثانية، ومن بعد je clique sur s'inscrire باش نعمل لك ال code. Finalement c'est bon, donc عندك الكود وعندك de quoi se connecter sur le site Oriflame. Donc ال code هذاك هو اللي باش يخليك تدخل لل site internet نتاع Oriflame كيما انا قاعدة نعمل، ولا بال application. حتى l'application كي تصبها نتاع Oriflame كيف كيف، évidemment elle demande un code et un mot de passe. Donc هذه اول étape، هذا اول contact مع Oriflame. Donc وقت اللي اقترحت عليك انا ولا اقترح عليك غيري باش تدخل Oriflame، هاو انت كيفاش دخلت، عمرنا لك ال formulaire d'inscription ولا عندك كود في Oriflame. باهي، donc هذه l'étape الاولانية، هذه l'étape zéro، يعني l'étape zéro هي l'inscription. احنا توا c'est bon عملنا l'inscription، on va supposer اللي احنا عملنا l'inscription، وباش نشوف معاكم l'étape اللي بعد l'inscription. Donc l'étape اللي بعد l'inscription باش نمشيو. Donc بعد l'inscription احنا قلنا فما ثلاثة من الناس يدخلوا ل Oriflame. فما في Oriflame يدخل le consommateur، يدخل le vendeur، ويدخل l'affairiste. Le consommateur هو الانسان اللي دخل عمل كود باش يشري به روحه. Le vendeur هو اللي عمل كود باش يعمل به du commerce، باش يشري بسوم الفاتورة ويبيع بسوم الكتالوج ويربح les cadeaux, les offres chaque mois. L'affairiste هو العبد اللي دخل pour consommer et pour recruter, pour parrainer، باش يعمل parrainage، باش يولي partenaire مع Oriflame، شريك مع Oriflame في الارباح. قد ما يدخل لها فلوس قد ما نسبه الارباح نتاعو وال pourcentage نتاعو يمشي ويكبر. هذايا معناها affairiste، هذايا معناها انت كاينك باش تشري اسهم في شركة Oriflame، على قد ما باش تدخل انت وال réseau نتاعك فلوس ل Oriflame، على قد ما النسبة نتاع الارباح نتاعك و les revenus نتاعك كل شهر باش يكبروا. Donc dans les trois cas حتى واحد من هذم ما ينجم يخليك الكود على الشيره وما يتعرفش بيه على les produits نتاع Oriflame. Donc dans les trois cas. فما une commande يلزمها تتعدى. اللي يدخل باش يشري روحه évidemment عمل الكود هذاك، donc باش يعدي فيه commande. اللي دخل باش يشري ويبيع évidemment باش يعدي des commandes. و l'affairiste اكثر عبد مطالب باش يعدي une commande personnelle، خاطر ما تنجم تبني un réseau de consommateurs Oriflame كان ما انت تعرف le produit Oriflame، وكل مرة جربت حاجة باش تنجم تكون partenaire في société. ما تنجمش انت تدخل شريك في حاجة انت ما عندك عليها حتى فكره. Voilà. Donc, on va tous passer par la commande. و l'étape اللي بعد l'inscription هي la première commande. وباش نشوفوا مع بعضنا la première commande. Donc, انا باش نوريكم، je vais utiliser code نتاع عبد جديد وباش نوريكم شنو هو اللي فما في la première commande. Donc, باش نمشي sur le champ commande VIP. عندي التليفون هنا، باش ناخذ un code نتاع حد عمره ما عدى commande من réseau، juste à titre d'exemple. تو نرجع نشوف لي بربي يحطوا، كان اللي عنده question يحطها. خليني نفقد les commentaires. Donc ما حنونه، انت احلى عزيزتي. Voilà، اللي عنده question يحطها. باش donc باش نمشي ل l'application Oriflame Business. العباد اللي عندهم des réseaux في Oriflame لازم يكون عندهم l'application Oriflame Business. باش نعمل trouver des contacts وناخذ un code نتاع حد، une personne qui n'a jamais passé de commande، par exemple هذه ليلى. Donc je prends comme exemple، باش نحط لكم l'écran نتاع l'ordinateur، من بعد نرجع لكم. Voilà. Donc, je vais sur commande. باش نحط لهنا، bon، ال champ هذا يخرج ل les managers و les directeurs. Donc 2 94 4 85، هذا كود عمره ما عدى commande. Donc نقولوا il va passer sa première commande، عنده catalogue joint و باش يعدي sa première commande. خليني je profite pour vous montrer وين نلقاو les codes نتاع les produits وكيفاش نعديو la première commande. Donc وريتكم l'autre fois, donc des dossiers sur l'ordinateur. Je vais نمشي لل bureau نتاع l'ordinateur. Je vais sur le dossier du mois de juin. وعندي le dossier catalogue. Donc je vais voir في catalogue juin وين نلقاو les codes des produits. خلينا نقولوا par exemple اللي انا باش نعدي ce parfum. C'est écrit à côté, يظهر لي الكود نتاعو. Profitez، استغلوا الفرصه، surtout جدد اسالوا، خليو les questions s'il vous plaît. وحتى مش كان جدد، حتى القدم، انتم تدخلوا في عباد جدد، شنو هما les questions اللي تسالوا لكم généralement؟ خليني نجاوبكم عليهم. ما حبيتش فوتو تتحل، رزينا شويه. Mais voilà، donc عندك كتالوج شفته على الانترنت والا كتالوج في يديك، en tout cas ديما تلقى وين تلقى ال prix نتاع ال produit راك تلقى الكود نتاعو فوقه. Par exemple pour ce parfum، كان نكبر التصويره شوية نجمو تشوفوا. Voilà، شوفوا، تلقاو السوم لهنا وين تتحرك قاعدة souris، وفوقه تلقاو le code. ديما كل produit في الكتالوج عنده الكود نتاعو. Donc انا باش نعدي une commande، نحط les codes de produit ونحط les quantités قداش، نحط ال référence تاع ال produit، نحط قداش باش نعدي منه. Donc ال code نتاع البارفان 35 659. نرجع على ال site ونحط الكود نتاع ال produit 35 659. العباد اللي تعدي ب l'application تدخل لل panier، تحط الكود نتاع ال produit، تحط ال quantité. ال commande اللي باش يمشيو بال panier، راهو بال panier c'est différent. بال panier تولي achat، تحط الكود وبعد تعمل ajouter à mon panier وبعد تعمل commander. خلينا نشوفوا. Donc هاني تعديت انا خاطر مشيت ب commande VIP. Donc نلقاو، شوف البارفان هذيا في الكتالوج بقداش. وين التصويره؟ Voilà، في الكتالوج هي d'habitude في العادي في مثلا في اوت بقداش باش نلقاوها؟ في جويليا بقداش باش نلقاوها؟ باش نلقاوها ب 69 و900. ال client يشريها ب 69 و900، donc ب 70 دينار نقولوا. الشهر هذا elle est en promotion، ال client اللي باش يشري من الكتالوج. باش يشريها ب 44 900، donc نقولوا 45. Donc les clients باش يشريها ب 45. انت مقيده في Oriflame، انت عندك كود في Oriflame، دخلت باش تشري روحك، انت ماكش باش تشري البارفان ب 45، بارفان اللي هي قلنا ب 70 دينار، راهي باش تشريها ب 34 دينار و540 فرنك. بارفان ب 70 دينار في العادة تبيعها Oriflame ل les clients ب 70 دينار، اما تبيعها Oriflame ل les consultants تاعها en promotion ب 34 دينار و540. اللي مازال يسال شنو نربح انا من Oriflame، كان دخلت تشري روحك تربح لي انت باش تلقى que des bonnes affaires، que des bonnes occasions، des eaux de toilette، des eaux de parfum avec des prix vraiment ما يقبلوش المنافسة و une très bonne qualité. السويد تحكي على روحها. ادخلوا العيد الوطني تاع السويد قريب le 6 جوان يظهر لي، ادخلوا تتلقاو في Oriflame Tunisie برشا معلومات على البلاد وعلى ال verdure اللي فيها وعلى اللي يخليها من احسن البلدان في العالم ومن اكثر البلدان احترام للذات البشرية وللطبيعه. Voilà، donc هذا قوس صغير حليناه. Donc هنا Frans World نلقاوها for her summer، نلقاوها ب 34 دينار 500، ونلقاو قدامها donc في الفاتورة تلقى BP 29. Donc كل produit في Oriflame، انت كان قيادة جديدة ما تربحش كان ال réduction، ما تربحش كان التخفيض، تربح زاده les points هذوما اللي تراو فيهم، les points bonus هذوما اللي تراو فيهم. من بعد نحكي لكم شنو باش تعملوا بيهم. Donc ريتوهم 29 BP، donc ال parfum هذيك جابت لك 29 points وربحت، خذيتها باش ترسوم، خذيتها باش ترسوم. Voilà. باهي، شنو نلقى في الفاتورة الاولانية في Oriflame؟ ايه، قاعدين تراو في الفاتوره. Donc باش تلقى انت ديما كل شهر كي تعدي commande يجيك كتالوج الشهر اللي بعده بدينار. Donc نلقاو في ال commande catalogue juillet، catalogue C7 2020، هاوكا catalogue C7 2020 نلقاوه ب 1 دينار و c'est au choix، je peux cliquer sur supprimer ونحيها. ما نعرفش علاش تنحيه، خاطر دينار ماهوش باش يفقر حتى حد، اما الكتالوج ينجم يغنيك. Voilà، والغني ربي bien sûr. Donc باش تلقاو حاجة اسمها donc la liste de prix نتاع ال catalogue C7. La liste de prix خليني نوريها لكم باش معناها liste de prix. خليني نرجع نحط لكم l'affichage double باش نوريكم liste de prix. توحشتوني، صحيت، هكاك هكاك نحبكم. Bonsoir هادية، bonsoir. ماركيو بناتكم surtout جدد، واللي عندها حتى من القدم، اللي عندها سؤال ديما يتسالها، allez-y، posez vos questions. باهي، donc اش معناها liste des prix؟ شوفوا انا مقصوصة liste des prix، قصيتها l'autre fois في ال live اللي تعدى باش فسرت لكم ال tableau de ristourne 3% 6%. اما اش معناها liste de prix؟ Liste de prix هي الورقة هذه، liste de prix هي الورقة هذه. شنو نلقاو فيها؟ نلقاو فيها زوز deux faces، فيها ال face هذه وفيها ال face هذه. ال face الثانية اللي وريتها لكم اللي فيها التصاور تلقى فيها تلخيص un résumé، تلخيص الاهم les promotions اللي موجودين في الكتالوج. اهم les promotions اللي موجودين في الكتالوج تلقاوهم ملخصين في ال liste des prix، وهذاك يعاونكم باش تعملوا les packs نتاعكم ويعاونكم وقت اللي باش تعرضوا الكتالوج على العباد. نلقاو فيها زاده partie فيها Oriflame، المعرف Oriflame SARL، تلقاو ال site internet، الايميل نتاع ال service client، l'adresse نتاع ال société، numéro التليفون، ال site internet، donc معلومات على الشركة و l'adresse نتاعها. والاهم من هذا كونك في ال face الاولانية تلقى les tableaux اللي فيهم حسب les points، حسب اسوام اللي في الكتالوج الكل، من ارخص حاجة في الكتالوج حتى الاغلى حاجة في الكتالوج، قداش ال prix في الكتالوج، قداش ال prix يقابلوا prix en دينار، قداش نخلصوا احنا، قداش احنا نشريو le prix d'achat، قداش ال prix hors taxe، وقداش نربح من ال points حسب السوم. Donc نتاع les accessoires ونتاع les produits cosmétiques، ونلقاو les codes نتاع الحاجات اللي نجم نزيدهم كيما les testeurs de parfum، كيما kit de prospection كي نحب نخرج نعمل prospection برا، كيما les gammes de soins et cetera. Donc كل شهر وال liste de prix نتاعو. هذوما الورقة هذيا ما تاخذش ال commande نتاعك، تاخذ كتالوج وتلوحها. اعمل كيفي انا نخبيها، خاطر مثلا انا عندي ناس ما عدتش الشهر اللي فات، ما عداوش des commandes، donc ما عندهمش catalogue juin. يحبوا توا يعديو une commande صغيرة باش يجيهم فيها، ويحبوا يعديو معاها catalogue juin باش يلموا les points نتاع les lunettes. Donc انا نستحق الكود نتاع catalogue juin اللي هو مش موجود في الكتالوج، اما مش موجود، اما موجود في ال liste de prix. Donc تلقاه، voilà، هنا تلقاو les codes نتاع، ما نعرفش، تلقاو les codes نتاع un catalogue، 5 catalogues، 20 catalogues وغيره. Donc مهم على الاخر باش تستحفظوا بالورقة نتاع liste de prix. يا احمد، الاولاد هبطوا apparemment. باهي، voilà، donc liste de prix. Donc احنا نحكيو توا على، باش نرجع l'écran كامل، باش نرجعوا للفاتوره نتاع ال commande الاولانيه. باهي، لا. سمعتها. باهي، نعمل، شفت انا شنو نعمل؟ ريتو وجودة. كملت. خليني نوريها لكم. للا وجد اش عملت؟ للا وجد، مادموزيل وجدوني، تحت على الطاولة نقزت canapé، جات على ال coin تاع الطاولة تاع الصالة، قاعدة هكا وخر هكا تريجة منها. Donc عملت لها هكا، ضربت في من هنا هكا، ملبزة برشا تندركيرة، ما الحمد لله ما عادش فما، نحات الحمورية. والبلاصة كان تشوفوها قبيليكا كيفاش منفوخة وهكا enflammée. Donc توا الحمد لله يا ربي، ما نتكونش علينا كنا نكذبوها، ما عادش توجع. ها امشيو وقعدوا عاقلين في الصلاة. أنا تدغدغ فيا. تدغدغ فيك خاطرها قاعدة تبرع. باهي، ما تمسحيش. باهي، alors donc نرجعوا لل commande نتاعنا. Donc هذه ال commande، عبد عمره ما عندها commande. اول commande باش يعديها في جوان، باش يلقى كتالوج جويليا، باش يلقى ال produit اللي عداه بال remise نتاع ال consultant. حتى كان ال produit هذاك remisé في الكتالوج يزيد ياخذ ال 23% نتاعو. وباش يلقى حاجة اسمها liste de prix، فسرتها لكم. باش يلقى حاجة اسمها starter kit، starter kit بالفرنسي kit de démarrage. Kit de démarrage، شنو هو kit de démarrage؟ C'est une enveloppe تلقاو فيها كتالوج نتاع جوان، تلقاو فيها liste de prix نتاع جوان، تلقاو فيها كيما تراو. Donc هاكا مفصل هو ال starter kit. تلقاو فيه مثلا ال welcome program، ال brochure نتاع ال welcome program، programme de bienvenue، برنامج الهدايا، الترحيب نتاع العباد الجدد، تنفسره لكم اللي voilà اللي يخص الناس اللي مقيده جديده. تلقاو فيه deux testeurs de parfum. مثلا في ال kit هذايا فما l'Amber Exilire ال testeur نتاعها، وللرجال فما ال Glacier eau de toilette ال testeur نتاعها اللي هو قال لكم راهو rupture de stock، ودوب ما يرجع يبعثوه لكم بلاش. وفما الكتالوج نتاع جوان و liste de prix نتاع جوان و l'enveloppe. Voilà، donc في ال commande شنو عندنا؟ عندنا البارفان تاعنا، عندنا ال kit de démarrage، عندنا كتالوج جويليا. وانا voilà، يا تخلص الطفلة ال prix، ال frais de livraison كيما ترى فيهم 8100 نتاع ارامكس ولا Tunisie Express، والا تنجم تاخذ un produit نتاع livraison gratuite. Voilà، ها هو les produits de livraison gratuite. تنجم تاخذ واحد من les produits هذوما، تعمل هكايا ajouter، تعمل choisir le produit، ويتنحاو لها les frais de livraison، وتلقى وتاخذ ال produit هذاك في بلاصتهم. Donc نعملو évaluer لهنا باش نحسبو. Voilà، تلقاو اللي 8000 هذيك تنحات، يقعدو كان les frais facture، وتلقى روحها 66 دينار و780 ال commande الاولانية نتاعها. ما تنساوش اللي البارفان هذيك في العادة سومها 70 دينار، اما انت توا خذيتها وخذيت ال kit de démarrage وعملت كود باش يخليك ديما، خاطر 13 دينار نتاع ال kit de démarrage رانا نخلصوهم مرة بركه، ومن بعد نقعدوا كل عام chaque 12 mois نخلصوا 6500 نتاع renouvellement نتاع ال code. Donc انت ربحت البارفان نتاعك وربحت kit de démarrage نتاعك و catalogue juin و catalogue juillet و les testeurs de parfum. وتنجم que ce soit باش تشري لروحك ولا باش تشري وتبيع ولا باش تخدم على l'affaire، يكون عندك في دارك les outils nécessaires. Voilà. Donc هذيا l'étape اللي بعد l'inscription. بعد ما نعمل inscription نجم نعدي صابونه ويجيني معاه les catalogues، نجم نعدي commande كبيرة وناخذ les cadeaux فرد commande، كيما نجم نعدي seulement produit يعجبني. En tout cas l'étape اللي تجي بعد التسجيل هي la première commande. باهي، نرجع لل écran باش نشوفكم. انا déjà مازلت نتوما. Donc est-ce que bonsoir، خليني نشوف. قلت لكم كليكيو عليك ال lien اللي من فوق هذاك باش شفتوه، ال lien هذايا باش نجم نشوف les questions تاعي، باش نجم نشوف اساميكم. Bonsoir فاتن، bonsoir، مرحبا. اللي عنده سؤال ما يترددش باش يسألو. Allez-y, posez vos questions. Voilà. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Donc, باهي باش نحكيو توا، قريتو قبيليكا في ال commande الاولانيه، فما حاجة اسمها ال welcome program. فما حاجة اسمها ال welcome program ولا le programme de bienvenue. شنو هو le programme de bienvenue؟ شنو هو ال welcome program؟ شكون يخص ال welcome program؟ خلينا نحاول نلوج نقاشي التصويره نتاعو على ال site. يظهر لي عندي انا في les dossiers التصويره نتاع ال programme de bienvenue. Mais commission. ما عندكمش حتى أسئلة؟ كله واضح، كله مفهوم يعني؟ ما فماش des questions تحبوا تسألوهم le temps اللي أنا نلقى ال bienvenue؟ Tellement وليت نخدم برشا بالتليفون، ما عادش نحط assez de ressources على l'ordinateur، ce qui n'est pas bien. نشوفو. Non. Oriflamme. Offre de bienvenue, très bien, هاني لقيتو. Voilà. باش نفسر لكم ال welcome program بالكدا، باش نحطو plein écran. نحط ال welcome program plein écran باش نفسره لكم، وانتوما اللي عندها سؤال. شكون قال لي non؟ ما نعرفش على شنو هو ال non. باهي، خليني نحط لكم ال welcome program. التصويره نتاع ال programme de bienvenue. Voilà. باهي، هذايا يتسمى برنامج الترحيب. هذا يتسمى برنامج الترحيب. Donc في برنامج الترحيب، اش معناها برنامج الترحيب؟ معناها programme هذايا باش نرحبوا بالعباد اللي يلتحقوا معنا جدد. قبيليك هذا وريتكم في ال facture، وريتكم des points، وريتكم بوانيت. ساعة قولوا لي يا اخي انا مشيت كليكيت قبيليك على passer la commande للمراه والله نسيت، والله ما نعرف. Donc برنامج الترحيب هذايا يخص العباد اللي التحقوا جدد ب Oriflame. Donc قبيلة وريتكم في الفاتورة نتاع الطفلة الجديدة دي، قلت لكم لكل produit تعديه في Oriflame يربحك نقاط. النقاط هذوما يا البنات اسمهم bonus point ولا business point، BP en tout cas، سميها كيما تحب. نستعملوهم في حاجتين، donc اللي يلزمونا في حاجتين. خلينا نحكيو على الحاجة الاولانية اللي هي des promotions cadeaux خارجين على الكتالوج، معناها à part les promos اللي في الكتالوج فما des promotions تهبطهم تعطيهم Oriflame خارجين على نطاق الكتالوج، ماهمش مربوطين بالكتالوج. منهم ال programme de bienvenue، ال welcome program برنامج الترحيب، ومنهم ال VIP program اللي هو برنامج الحريف الوفي. باهي. برنامج الترحيب اللي احنا نحكيو عليه توا، ال welcome program، يخص الناس اللي دخلوا جدد، العبيد اللي الشهر الاولاني. donc دخلت انا عملت كود نتاعي في جوان، donc كيف نعمل في جوان 125 نقطة، كيف نعمل في جوان من بين نهار 1 ونهار 30 جوان نلم بالكود نتاعي، نعمل cumul نتاع 125 نقطة، نتعدى للمرحلة الأولانية تراو فيها étape 1 نتاع برنامج الترحيب. كان نكبر لكم شوية التصويرة نشوفوا في l'étape 1 نتاع برنامج الترحيب deux lots de produits، نلقاو gel douche وال talc هذاك désodorisant parfumé en rose، ونلقاو le lot نتاع شامبوان ولا après-shampoing ال Love Nature نتاع ال cheveux secs. باهي، donc ال lot الاولاني والا ال lot الثاني قيمتهم في الكتالوج 42 800 والا 37 800. donc les produits هذوما قيمتهم 40 دينار، خلينا نقولوا une moyenne تاع 40 دينار. وقت اللي تعمل انت 125 نقطة في شهرك الاولاني، انا دخلت في جوان، le 1 juillet كان نعدي commande، ولا في اي وقت في جويليا كان نعدي commande، عندي الحق باش ناخذ le premier lot نتاع l'étape 1 نتاع ال bienvenue، برنامج الترحيب نتاعي، ونختار واحد من les lots هذوما وناخذهم الزوز، les deux produits. معناها في ال lot الاولاني تشوف اللي فما deux produits، وفي ال lot الثاني فما deux produits، باش ناخذ واحد منهم ب 15 دينار. يا ناخذ ال gel douche وال talc ب 15 دينار مع بعضهم، يا ناخذ الشامبون ولا après نتاعو ب 15 دينار مع بعضهم، ونفضل حكاية 25 دينار à peu près. donc ربحي في l'étape الاولانية à peu près 25 دينار هكاكا ولا اكثر. donc هذه المرحلة الاولى. به، كان انا مازلت نحكي بال exemple اللي انا دخلت في جوان، donc مي عملت 125 نقطة في جوان وتعديت خذيت في جويليا المرحلة الاولانية من برنامج الترحيب. كان ما خذيتهاش ما نتعديش اللي بعده. اما انا باش نحسب روحي خذيت المرحلة الاولانية ولميت 125 نقطة في جويليا، donc خذيت ال cadeau الاولاني ولميت 105، سكرت جويليا ب 125 نقطه، نتعدى ل l'étape 2. وفي l'étape 2 باش يولي عندي الحق ناخذ ال BB crème ازيد ومعها ce rouge à lèvres مع بعضهم ب 15 دينار، والا le lot كامل نتاع le soin de visage Love Nature noix de coco et aloe vera pour peau normale ب 15 دينار كامل في عوض 71 دينار و700. يعني imagine انت تاخذ un soin de visage كامل ب 15 دينار في l'étape 2، والا زاد un rouge à lèvres luxueux ذيك 5 en 1 de One ومعاه ال BB crème اللي هي منها écran، منها crème hydratante، منها fond de teint، plusieurs fonctionnalités. donc هنا ربحك 60 دينار. donc انت ربحت 25 دينار في l'étape الاولى وباش تربح 60 دينار تحفظ لهم في مكتوبك في l'étape الثانيه. نقولوا انت في خذيت ال cadeau الاول، donc وقتاش تاخذهم هذوم؟ عملت 125 points في جويليا باش تاخذهم في اوت. دخلت في جوان، خذيت l'étape الاولى في جويليا، عملت 125 points، خذيت l'étape الثانية في اوت، عملت 125 points في اوت، وفي سبتمبر باش تلقى روحك تعديت ل l'étape 3. l'étape 3 اللي هي الناس اللي تبدا السنة فيها جدد الكل. donc يبدا بيه واحد وقتاش يكمل برنامج الترحيب، مش على خاطر يحبوا يكمل باش ما عادش يعمل 125 points، اما على خاطر ال cadeau نتاعو il est fabuleux، طيارة على الاخر. donc وقت اللي تلقى روحك في سبتمبر مع ال rentrée scolaire باش تاخذ بارفان، مش eau de toilette، parfum ب 15 دينار في عوض 88 دينار. donc parfum باش تاخذها ب 15 دينار So Fever. ادخلوا اعملوا recherche على So Fever، مانيش باش نقعد نشكر ونعاود خاطر انا شكرت العروسة نتسمى. donc So Fever باش تاخذها ب 15000، وفي سبتمبر plein de cadeaux بالنسبة للعباد اللي باش يخدموا على les cadeaux الاخرين. هذا برنامج الترحيب اللي يخص العباد الجدد. خليني قبل ما نتعدى نحكي على حاجات اخرى نفسر لكم كونه les cadeaux اللي نحكي لكم عليهم باهين وحلوين وتحفونين mais ne sont pas obligatoires. اش معناها؟ معناها راهو في اوريفلام تنجم تشري صابونه وكعبه dentifrice وحتى حد ما يقول لك علاش. donc خليني نرجع نغزر لكم وتغزروا لي، نرجع l'écran voilà ونشوف زاده كان فما des questions. ما كليكيتوش على ال lien وقعدوا اساميكم، برشا منكم ما كليكيوش، قعدوا اساميهم يخرجوا لي فيسبوك user، فيسبوك user. Donc ألفا bonsoir، مرحبا بيك. وال live هذايا il est important، فافو تبعوا. Voilà، donc كنا نحكيو على ال programme de bienvenue وفسرت لكم انا كونه ال programme de bienvenue يخص العباد الجدد، اما راهو les cadeaux ne sont pas obligatoires. اش معناها مش obligatoire؟ معناها y a pas d'obligation d'achat في اوريفلام. En fait code كي نجم تقعد عام، يلزمكش تقعد اكثر من عام ما تعديش بيه commande باش ما تخسروش. اما تنجم تقعد عام ما تشري شيء، حتى حد ما يقول لك علاش. تنجم تكلمك الفا تقول لك فما des promos تحفونين، عدي commande code ك. اما sinon rien n'est obligatoire. Les cadeaux هما حلوين ويربحوك ومتحفنين على الاخر، اما c'est pas une obligation. Donc وقت اللي تعجبك الحاجة تحلى في عينك تعدي une commande. العباد اللي تخدم على l'affaire يا حبذا تعدي les cadeaux نتاعك، على خاطر les cadeaux نتاعك دليل على ثقتك وعلى كونك cliente fidèle الاوريفلام، هذاك شجع العباد باش يدخلوا معاك. Voilà، حكيت لكم على برنامج الترحيب وباش نحكي لكم توا على ال cadeau VIP. باش je vais afficher les photos de notre groupe خاطر فيه برشا. Donc نحط l'écran، نرجع زيد ال plein écran. انتوما si vous avez des questions، n'hésitez pas à les poser. اللي عنده سؤال يطرحوا، اللي عنده سؤال يسالوا. انا je vais afficher le programme VIP. Donc احنا على شنو حكينا اليوم؟ احنا حكينا على عبد مازال كي دخل جديد الاوريفلام، وريتكم كيفاش يسجل عبد جديد وعلاش الناس تطلب بطاقة تعريف وعلاش تطلب المعلومات هذيك، وريتكم formulaire d'inscription، وريتكم شنو نجمو نلقاو في ال commande الاولانية نتاع عبد يدخل جديد. ومن بعد تعدينا فسرت لكم حكاية les points، قلت لكم راهو كل produit عنده points وهاو شنو نعملوا بهم. اول حاجة نعملوها ب les points هي نربحوا les cadeaux. واول cadeau يعرضك وقت اللي تدخل اوريفلام هو cadeau برنامج الترحيب وقت اللي تفوت ال 125 نقطة في شهرك الاولاني. من بعد باش نحكيو على ال cadeau الثاني اللي هو cadeau الحليف الوفي، وباش نحكيو باش نستعمل les photos نتاع الشهر اللي احنا فيه. Donc انا جيت شفتوا قداش وليت نانسي، انا جيت هوني باش نحط plein écran نسيت. Voilà، باهي، donc باش نمشي الفوتو احنا انا على ال groupe نتاعنا موجوده، نتوما زيدا كل معلومة تستحقوها راكم تلقاوها في ال groupe نتاعنا. Donc باش نوريكم ال cadeau VIP نتاع الشهر هذا. Déjà تراو في فاتومه عبد الكافي l'ASM، la belle ASM نتاعنا، مش نتاعنا يعني نتاع ال sud لما حالا ما نتاع اوريفلام. Donc كلهم نتاعنا l'équipe اوريفلام. Donc باش نرجع نحب voilà l'offre flyer نتاع l'offre VIP. Voilà، donc هذايا ال flyer نتاع l'offre VIP. تقول لك اوريفلام في ال flyer، c'est un peu gris ماني c'est un peu flou mais ميسالش نقرا لكم هنا: passer des commandes cumulées ou non cumulées ou non. اش معناها cumulées ou non de 50 BP؟ اش معناها؟ معناها نجم نعديهم فرد commande les 50 150 BP، نجم في فرد commande نعمل 150 نقطة وناخذ cadeau نتاعي، والا نلم 150 نقطة على plusieurs، على برشا كمانديت. المهم نسكر الشهر ب 125 نقطة باش نعدي ال cadeau نتاعي قبل ما يجي معناها اخر date باش تعدي فيها مريتك هي نهار 30 جوان، وان شاء الله يا ربي يقعدوا المريت من نهار 30 جوان. باهي، donc passer des commandes cumulées ou non نتاع 150 نقطة durant le mois de juin et obtenez en juin la paire de lunettes solaires de votre choix à prix remisé. في العادة les lunettes هذوما ال prix de vente نتاعهم 95 دينار، انت باش تاخذهم 25 دينار 500. وقتاش؟ وقت اللي تلم في جوان 150 نقطة. كان عديت على 2 3 commandes، مع اخر commande تسكر بها 150 نقطة تحط الكود نتاع les lunettes نتاعكم. شوفوا اللي فما les lunettes هذوما اللي على اليسار carré، انتم تقولوا لهم les lunettes Energy هذوكم 40 كودها 41 278، والاخرى l'ovale هذيك شوية المشوكه الكود نتاعها 39 940. Donc كل شهر شفتوا ال sac نتاع حتى العبيد اللي ما خدتش cadeau الشهر اللي فاتت تلقى في ال groupe. الشهر اللي فات خدينا sac مزيان على الاخر، un sac à main rose doré مزيانه ياسر، très classe وكل شيء. Donc ال cadeau نتاع الشهر هذا هو les paires de lunettes هذوما. Donc عندنا un choix ونجمو ناخذوا واحدة منهم. باهي، donc هذا le deuxième programme cadeau اللي نربحوه ب les points. Le troisième programme cadeau اللي نربحوه ب les points هو ال programme de loyauté، واللي يجي مرة في العام كل صيف، كل صيف juin و juillet و août نخدموا باش في سبتمبر ناخذوا le cadeau de loyauté. خدينا مرة sac de plage، خدينا مرة sac à main avec. الكبير هذاك معاه ال bague الكبيرة هذيك اللي معاها ال trousse de maquillage. Donc كل صيف عندنا ال programme de loyauté نتاعو، والصيف هذايا ال programme de loyauté فيه un cadeau waouh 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 waouh، اللي هما les paires de lunettes هذو، les paires de montres هذوما. خليني ناخذ cette photo. Voilà. Donc ال programme de loyauté هو programme كيما قاعدين تراو في ال publication à droite. Donc المناقل هذوما ساعة خلينا نبداو متفاهمين قيمتهم، valeur de vente نتاعهم، le prix de vente نتاعهم 360 دينار، واحنا باش ناخذوهم ب 55 دينار في سبتمبر. وقتاش ناخذوهم ب 55 دينار في سبتمبر؟ وقت اللي نعمل 150 نقطة في جوان وباش نربح lunettes، 150 نقطة في جويليا و à savoir شنو ال cadeau نتاع جويليا، 150 نقطة في اوت و à savoir شنو ال cadeau نتاع اوت. Donc انا déjà في الصيف ربحت 3 cadeaux à part شنو ربحت من les promos catalogue، و باش نربح ناخذ في سبتمبر les deux montres هذوما. Donc je répète، وقتاش ياخذ الواحد زوز مناقل اللي هما en fait كاينهم 5 مناقل، خاطر كل منقاله معاها 3 ceintures. واحدة فما منقاله نتاع النساء معاها 3 ceintures، ومنقاله الرجال معاها 2 ceintures. و voilà، donc ناخذهم في سبتمبر. العباد اللي باش تدخل في جوان وتعمل 125 نقطة تدخل في برنامج الترحيب باش تلقى روحها في سبتمبر عندها زوز مناقل و parfum، beaucoup de cadeaux. خليني نمشي نجيكم ولا تقعدوا عاقلين وحدكم من غير ما نجي. عاودتوا جبتوا glace باهي. Voilà، برشا تجاوزات خاطرني انا مربوطة بال live مازلت قدام ال PC. Donc les points فهمناهم شنو يعملوا، les programmes de cadeaux يظهر لي فهمناهم، فسرت لكم حطيت لكم entre parenthèses كونو c'est pas obligatoire de faire tout ça، اما ça fait plaisir وقت اللي تربح مونغيلا ليك ومونغيلا العزيزة عليك avec ce prix. Donc هذايا هو. توا باش نحل parenthèse puisque الفا معانا في ال live. خليني نرجع j'affiche la fenêtre double، نقرا les commentaires نشوف كان فما des questions. Est-ce que il y a des questions يا البنات؟ Est-ce que il y a des questions؟ Est-ce qu'il y a des questions؟ انتوما تبعوا اللي لاحظتوا انا كونوا تبعوا les lives وما تسالوش، ومن بعد ما تحبوش تسالوا في ال live، ما نعرفش علاش. اسالوا في ال live، posez des questions، على قد ما تسال تتعلم. نرجع لل groupe نشوف كان فما des questions ولا تنشوفوني في StreamYard. انا خاطر وليت نرجع لل groupe خاطر مساء النور مساء النور مساء الفل مساء الورد مساء الانوار. Bonsoir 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 bonsoir. ما فماش des questions. Posez des questions, posez des questions. Bonsoir متفاهمين، اما posez des questions. باهي، كل شهر و les points نتاعو، كل شهر والنقاط نتاعو، معناها le premier du mois الناس الكل ترجع à zéro. نهار واحد في الشهر، من هيك اللي يعمل في 600 نقطة، ومن هيك اللي هو و groupe يعملوا في 800 نقطة، وهيك اللي هو و groupe يعمل في 30,000 نقطة، الناس الكل باش يرجعوا للصفر. علاش؟ السبب بسيط وعادل ومنطقي على الاخر على الاخر على الاخر. انا لميت des points، كان جابوا لي cadeau او كان استعملتهم، كان ما جابوليش. القانون ال société واضح ويلزمك تدخل ال site Oriflame وتقراه بالكدا بالكدا. كان ما جابو، كان وصلت ل 150 points وكان عندك مرايتك تحب تعديها ما تحبش تعديها انت حر. كان خديت cadeau نتاعك انت les points وكان خديت بيهم cadeau استعملتهم. و les BP de groupe، اللي النقاط اللي تلمهم انت و groupe ك تاخذ عليهم un pourcentage. كانوا تحت ال 20 دينار نقص لك من الفاتورة، كانوا فوق ال 20 دينار يتسب لك في البنكه. هكا هو تخلص Oriflame وتسكر الشهر هذاك وتخلص العبيد على الشهر هذاك وتعطي cadeau ات الشهر هذاك و clôture le bouquet نتاع الشهر هذاك، ونتعداو الكتالوج جديد خاطر carrément حتى الكتالوج يتبدل، وريتوها liste de prix تتبدل، وال barème نتاع les points يتبدل، وكل شيء يتبدل مع démarrage نتاع un nouveau mois، les promotions تتبدل، ونتعداو ندخلوا لل challenge جديد. نقولوا انت مثلا تفاهمت انت و restaurant باش تخدم معاه بال pourcentage، اش معناها؟ قد تجيب له client ياكل ب 100,000 يعطيك 10,000، ياكل ب 200,000 يمدلك 20,000. جبت عائلة انت وكلاو ب 500,000 مدلك هو 50 دينار. تنجمش انت كل شهر تجي تقول له بربي مدلي 50 دينار تاعك الفطورك اللي فاتروه الجماعة هاك العام. Non. فتروا هما وخذيت انت حقك ومشي على روحه وهضموه ومشي على روحه. donc تحب تعاود تاخذ فلوس يلزمك تعاود des points جدد، خاطر اوريفلام دخلت لها فلوس خلصتك عليهم، تعاود تدخل لها فلوس تعاود تخلصك عليهم. voilà، donc هذيك ال concept نتاع les points، وهكاك كيفاش تتعامل معنا اوريفلام. واحنا الحق نتاع ربي نشوفوا اللي logique على الاخر الحكاية وعادله على الاخر وما فيهاش ظلم لحتى حد. donc كانت هذيا ال formation تاع ال getting started. تدخل اوريفلام، انا نقول لكم انا كيفاش دخلت اوريفلام. بعثوا لي un catalogue en photo، عديت ال commande نتاعي، ومن بعد باش نوريكم انا بعد ما عديت ال commande نتاعي شنو عملت. عديت ال commande نتاعي بالطبيعه، دخلت للفيسبوك عملت برشا publicité، اما من بعد مشيت c'est simple، دخلت bien sûr لل site نتاع اوريفلام، اما دخلت زاده للجوجل وكتبت plan de succès Oriflame Tunisie. Donc انا دخلت للجوجل وكتبت plan de succès Oriflame Tunisie وحطيت شفت les vidéos، donc تلقى des vidéos، مشيت تفرجت في des vidéos. Voilà comment faire، voilà. Donc انا تعلمت à partir de الانترنت، معناها 90%. sinon فما يوتيوب، ولا خلينا ندخلوا له حتى من هنا. donc امشي لهنا وحط فيديو، c'est simple. فما des vidéos قصار وتحفونين على الاخر، يفسروا لكم le principe نتاع les points، يفسروا لكم كيفاش تنجم تخدم باش تعمل un salaire. وانت كيما نعمل انا تتفرج في الفيديو هذيك، tu fixes ton objectif، تتعلم من كل يوم حاجة وتخدم على روحك. donc tu démarres avec اوريفلام كيما الناس الكل، اما من بعد كل واحد يعمل un parcours suivant. مش الناس الكل باش تعمل parcours كيف كيف. علاش؟ على خاطر مش الناس الكل مش باش تبذل نفس الجهد. اللي نحب نقول لكم انا كونه donc هذه par exemple une vidéo تفسر ال plan de succès نتاع اوريفلام. خليني نقص في الصوت. Voilà. Donc, comment faire pour avoir une commande? Voilà l'astuce pour changer votre mode de pensée. Donc, باش تلقاو هوني des vidéos يفسروا لكم كيفاش، اما يفسروا لكم كيفاش تخدموا في اوريفلام، منين يجيو les points، شنو هما les niveaux et cetera. اما انت كان تكتب اوريفلام tout court، ما تكتبش اوريفلام Tunisie، تكتب اوريفلام tout court، توا tu vas découvrir اللي اوريفلام موجودة partout dans le monde، partout في صار اكثر من 60 بلاد في العالم. donc و les procédures نتاعها يشبهوا لبعضهم على الاخر، والناس ناجحة. ما تنجمش société فاشلة تنتشر الانتشار هذا الكل. ال société اللي عندها اكثر من 3 ملايين consultants، اللي موجودة اكثر من 60 بلاد وعندها 53 سنة معناها في ال marché نتاع ال cosmétique، deuxième brand mondial، société numéro 11 في العالم في ال marketing de réseau. Donc faites confiance واخدموا على رواحكم، profitez de nos produits. كان انت دخلت باش تشري روحك هكا ما تحرمش روحك، ورق الكتالوج بالكدا وحاول باش يكون كل شهر عندك كتالوج. توا ما عادش تستحق باش تمشي تشري حتى شيء من بلاصة اخرى. Donc هذه ال formation تاع getting started. نعملوا formation غدوه ان شاء الله، نحكيو على المستويات نتاع الخلاص في اوريفلام par détail. نشوف انا وياكم تو نحطوا. Donc انا وريتكم juste، حبيت نوريتكم اللي جوجل واليوتيوب ما يخليكم مستحقين لحتى حد، راهو بالحق المعلومة موجودة، كان انت تحب توصلها. غدوه انا نعمل معاكم فيديو ونوريكم نفسر لكم سلم النجاح في اوريفلام والمستويات حسب les points. حضروا les questions نتاعكم باش نعملوا زاده formation نحكيو على discours de prospection. حضروا، احسبوني انا باش ندخل اوريفلام شنو تحبوا تسالوني باش تفهموا كيفاش تقنعوا العباد وقت اللي يحكيو معاكم. شنو اخر؟ عديو des commandes باش تاخذوا مريت اللي تعجبكم، على خاطر مش sûr باش يقعدوا زوز يكملوا معنا لاخر شهر، sûr كانوا واحدة باش توفى قبل الاخرى. Donc اللي حليت في عينيك عديها بكري باش من بعد ما تجيونيش في ال privé وتقولوا لي شبيها من وفات. راهو اخزر فما 310,000، 300,000 و 310,000 consultants في Oriflame Tunisie، معناها قد ما باش يجيبوا quantité اكيد باش توفى. Donc انتوما اللي حليت في عينه حاجه، d'ailleurs l'écran هذاك نتاع السانزون l'éclaircissant déjà rupture de stock، وفما des produits تاعو وفيهم الكتالوج. اللي عاجبته حاجة في الكتالوج عديو des commandes، ما تقولوليش شبيها وفي ومازلنا في اول الشهر. وفي كي حاجة توفى راهو هذيك دليل على نجاحها ودليل على انه ال société ما شاء الله و les produits ما شاء الله. Voilà، ما نزيدش نطول عليكم، سهرتكم برشا. ان شاء الله live يعجبكم، ان شاء الله نكون نفعتكم وتصبحوا على خير. حضروا des questions الغدوه.